الاسبوع اللي قبل الدوره الشهريه او بما يعرف البي ام اس، الفتره اللي بيكون فيها تغييرات مزاجيه وهرمونيه كتيره جدا عند البنات، تبقى حاسه انها مش طايقه نفسها، مش عارفه هي عايزه ايه، شويه بتعيط وشويه بتضحك، بتتضايق من اقل سبب. ساعات بيكون في تغيرات كمان في النوم، يا اما مش عارفه تنام يا اما بتنام كتير جدا. في كمان ناس بتتعرض لتغيرات في الشهيه، في ناس بقى عندها فود كريفنج يعني عايز تاكل كل حاجه، وفي ناس تقريبا شهيتها بتقطع. غير بقى الاعراض الجسمانيه زي الانتفاخ، زي القولون، زي وجع الظهر. كل الحاجات دي هل هي حقيقيه ولا ده دلع من بعض البنات؟ خصوصا دلوقتي بقت اي مشكله نلزقها في البي ام اس. كل ده احنا نعرفه في الفيديو بتاع النهارده، وهنشوف هل فعلا في طرق او ادويه تقدر تحسن من ده وتعالج الموضوع ده ولا لا. البي ام اس او متلازمه ما قبل الدوره الشهريه هي حاله طبيه حقيقيه بتحصل عند ستات كتير، يعني تقريبا 75% من البنات او السيدات، مش كلهم بس برضو نسبه كبيره، بتحصل عندهم مجموعه من الاعراض قبل الدوره الشهريه نتيجه ان هرمون الاستروجين اللي هو هرمون الانوثه والجمال بيقل، ويبتدي يسيطر بقى هرمون البروجستيرون والتستوستيرون، فيحصل عندهم او يحصل نتيجه ده مشاكل كتيره جدا. طيب هل الاعراض دي ثابته وواحده عند كل الناس؟ قال لك لا طبعا، انت مش لازم يكون عندك كل الاعراض اللي هنتكلم عنها النهارده، ممكن يكونوا مثلا 5 اعراض منهم تقريبا، كمان شدتهم بتختلف من واحده للتانيه. في حد بيبقى عندها الموضوع واضح قوي مؤثر على حياتها، في حد لا بتبقى حاجات بسيطه ونقدر يعني نعديها ونتعايش معاها بالنصايح والفيتامينات والحاجات اللي هنقولها النهارده، وفي 5% من الستات بيبقى الموضوع واصل معاها لمرحله خطيره جدا، بتاثر حتى على حياتها على شغلها، ودي بتبقى محتاجه فعلا علاج عند دكتور نفسي او كمان مع دكتوره نساء، وبتاخد ادويه تظبط عندها الهرمونات في الوضع ده. عايزه اقول لكم ان الست نفسها كمان ممكن يتغير الاعراض اللي عندها من الدوره للتانيه. في مره بيبقى الاعراض فعلا شديده شويه مش قادره تستحملها، مره تانيه الدنيا بتعدي عادي وبنقدر ان احنا نعمل كنترول على الموضوع ده. طيب ايه اصلا الاعراض اللي انا عماله اتكلم عنها دي، او ايه الاعراض اللي تحصل لي اعرف ان هي بسبب البي ام اس؟ يعني فيديو لطيف فاني كده شويه، بيلم الاعراض بشكل عاطفي شويه، او فعلا الاحاسيس الغريبه اللي بتحس بيها البنات في الفتره دي، بس هو ده مش كل حاجه، الموضوع فعلا بيكون اكبر من كده. في جانب عاطفي وشعوري ونفسي، وفي جانب فسيولوجي وجسماني، اعراض بتحس بيها في جسمها. خلينا نبدا الاول في الاعراض اللي هي النفسيه والعاطفيه، زي مثلا ان هي بتكون دايما متوتره متعصبه، المود سوينجز دي اشهر حاجه، ان ممكن تكون بتهزر وتضحك وفجاه تقلب، ممكن تعيط من اي كلمه، بتكون فعلا حساسيه ناحيه اي كلمه ممكن تقلها، والموضوع مثلا ممكن يقلب بعياط ونرفزه، ما بتبقاش عارفه هي عايزه ايه، او بتبقى زعلانه ومش عارفه ايه السبب اساسا اللي مزعلها. وفي الوقت ده هي مش بتكون واخده بالها ان ده مثلا بسبب بي ام اس، لا هي فعلا في حاله نفسيه وحشه جدا ومش عارفه سببها ايه، ده حقيقي وواقعي. كمان بيكون في اضطرابات في النوم، يعني عارفه تنام يا اما بتنام، مش عارفه تنام يا اما بتنام كتير. كمان بيبقى في تغيرات في الاكل، وخصوصا الفود كريفنج، عايز تاكل اي حاجه وحاجه مسكره، وده بيحصل مع بنات كتيره قوي، بتحس ان الفتره دي شهيتها مفتوحه. وفي ناس تانية الموضوع بقى جاي معاهم بنتيجه عكسيه، ومش عايزين ياكلوا وشهيتهم مقفوله من ناحيه الاكل. غير طبعا فقد التركيز، مش عارفه تركز، مش قادره تأدي بشكل كويس، وممكن كمان يحصل نسيان شويه. كل دي اعراض حقيقيه بتحصل فعلا، هي مش عرض واحد، لا هي مجموعه من الاعراض بتحصل عند بنات كتيره جدا. بالنسبه للاعراض الجسمانيه، طبعا اشهر حاجه الانتفاخ، وجع البطن، او بيكون في زي قولون كده، سواء ممكن يبقى قالب باسهال او امساك، يعني قولون والانتفاخ. طبعا الكرامس او التقلصات اللي بتحصل في المعده، وجع الظهر. كمان في بنات بتعاني من الم في الثدي، ودي بقى مرحله متقدمه شويه، والموضوع فعلا محتاج علاج وفيتامينات. وفي طبعا الهوت فلاشز، او حاسه ان هي سخنه، او راسها سخنه قوي، حاسه باحمرار في وشها، وكمان الحبوب. طيب امتى اقول ان الموضوع عادي واقدر اتعايش معاه، وامتى احس ان فعلا في خطر ولازم اروح لدكتور؟ احنا اتفقنا ان الموضوع ما بيبقاش بنفس الدرجات عند كل الناس. اول حاجه لو انت عندك اعراض اصلا ومش عارفه اذا كانت هي بسبب بي ام اس ولا لا، ممكن في كشكول صغير تبتدي تسجلي لمده 2 أو 3 التغيرات اللي بتحصل لك دي، هل بتبقى مرتبطه الاسبوع اللي قبل الدوره؟ لا، مثلا كل اسبوع قبل الدوره تبتدي تكتبي ايه اللي بيحصل لك، وتشوفي لو نفس الكلام ده بيتكرر يبقى هي غالبا سببها البي ام اس مش حاجه تانية. ودي طريقه مثلا بيميزوا ما بين اذا كانت دي حاله عارضه ولا ده اكتئاب مستمر وهكذا. طيب لو انا الاعراض اللي عندي عادي بتقدر تعدي، ما بتاذينيش في حياتي، يعني مثلا بتخليني برضو اتعايش مع ناس، مش بتعمل لي مشاكل كبيره، مش بتعمل لي مشاكل في شغلي، في ناس بتبقى واصله معاها
ما بتشتغلش، الموضوع فعلا بيأثر بشكل كبير على حياتها. خلينا نقول شويه نصايح وشويه حاجات ممكن نعملها ونجرب. لو لقينا الموضوع ده مش جايب نتيجه معانا، ساعتها لازم نروح للدكتور. اهم النصايح وما تستهونوش بيها تظبيط الاكل. لازم نقلل من الكافيين والسكريات على قد ما نقدر. الكافيين بالذات بيساعد اساسا ان كل الاعراض دي تزيد. الكافيين يعني اللي في الشاي والقهوه والبيبسي لازم نقللهم. طبعا لو في حد بيدخن او بيشرب كحوليات هيبقى الموضوع عنده مضاعف جدا جدا، فلازم يقلله. كمان الرياضه من الحاجات المهمه جدا، ولو المشي اثناء الفتره دي بالذات بتحسن جدا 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 من الموضوع. كمان بقى الفيتامينات، لقوا ان في فيتامينات كتيره سواء انت عايز تاخديها في شكل فيتامين او تاخديها في شكل الاكل، في الفتره دي بالذات بتحسن جدا من المشاكل اللي بتعاني منها البنات اللي بيبقى عندها الPMS او بتمر بالحالات دي. واهمهم الكالسيوم، لو ليه تاثير كبير جدا خصوصا في البنات اللي بتحس ان بخمول وعدم تظبيط في النوم، وكمان مشاكل في الشهيه. كمان المغنيسيوم في البنات اللي عندها دايما انتفاخ والم في الثدي. كذلك برضو البريمروز واتكلمنا عنها قبل كده، ممكن نسيب لكم اللينك تحت، بتساعد في التغيرات المزاجيه والهوت فلاشز والم الثدي. كمان في فيتامين د وفيتامين B6 والجينكو بايلوبا، دي كلها فيتامينات لقوا ان ليها فعلا تاثير في تحسين شويه من اعراض الPMS. لو انت استمرتي على النصايح دي فتره لقيتي الوضع بيتحسن، بتقدري تتعايشي مع ده اوكي وتمام، وفتره بنعدي بيها، ومره مع مره انت بتقدري تتعاملي مع نفسك صح طالما عرفتي ان هي فتره وهتعدي. بس المشكله زي ما اتفقنا في ال5% الاعراض عندهم تبقى زياده قوي، واعراض جسمانيه كمان قويه، والموضوع مؤثر على حياتهم بشكل كبير. ساعتها يبقى لازم اخد خطوه ان على الاقل ابدا بزياره دكتوره نساء. هتقدر برضو هي ممكن معاكي تبتدي تكتب اعراض وتشوف بتتكرر عشان قبل ما نشخص اذا كانت دي بسبب PMS ولا بسبب مشكله تانية عندك. وفي بقى ادويه كتيره ممكن تبتدي توصفها لك. اشهرهم او اول حاجه الانسيدز او المسكنات ومضاد للالتهابات، يعني علشان تتحكم في الاعراض الجسمانيه، الوجع، الكرامز، الصداع اللي بيحصل وهكذا. تاني حاجه عندنا حاجه اسمها SSRI. دي حاجات هي بتندرج تحت مضادات الاكتئاب، بتعمل على زياده هرمون السيروتونين علشان نظبط الحاله المزاجيه. وفي بعض الاسماء المعينه تقدر تكتبها لك، ما بيكونش فيها خطوره، ما بيكونش عليها تعود، وبتكون كويسه جدا وفعلا بتساعد انها تعالج الوضع في الفتره دي. بتتاخد في فترات كده، الفترات اللي هي الPMS اللي بتاخدي فيها مضاد الاكتئاب ده، وسيف جدا ومفيش منه اي مشاكل، بس طبعا لو الدكتور كاتباه حسب حالتك. في كمان دكاتره بتبتدي تكتب دايريتكس او مضرات بول، لان الجسم بيبقى منفوخ ميه، الموضوع بيبقى زايد شويه عند بعض الناس، ونفخه الميه دي تبقى عملك مشكله في الوزن وفي الشكل وفي الانتفاخ، وكمان بيبقى ضغطه على الاعصاب ومخليكي متوتره ومشدوده على طول، فبرضه حسب حالتك. وفي كمان ناس بتكتب اللي هي الاقراص منع الحمل او اقراص تظبيط الدوره، يعني هي بتلعب شويه في الهرمونات، بتظبط مستوى الهرمونات اللي عندك، برضو بتتاخد بشكل معين كده علشان تظبط نسبه الهرمونات اللي في جسمك، عشان تقلل من الاعراض اللي بتسببها الفتره دي باكبر قدر ممكن. في النهايه خلينا نقول ان هي فعلا حاله طبيه حقيقيه بتحصل عند بنات كتيره جدا، ما نستهونش بيها. لو الموضوع مؤثر على حياتنا لازم اشوف دكتور، ولازم لو في شريك حياه كده معاكي، جوزك بقى، خطيبك، ايا كان، يكون عنده علم شويه، او تتفرجي على فيديو زي كده ان هو لازم يفهم ده، لازم يقدر يحتويكي ويتعامل معاكي صح الفتره دي، ويفهم انك انت مش بتدلعي. وغالبا اغلب الولاد بيبقوا عارفين خلاص انت تمام، خلاص الدوره قربت، طب انا هبعد انا دلوقتي. فعلا في فترات بيبقى محتاجه الاحتواء، وفترات بيبقى محتاجه ان اللي قدامك يبعد عنك ويسيبني في حالي وانا هتظبط لوحدي. يعني بلاش نيجي على نفسنا ونقول ايه اللي انا فيه ده او كده، لا، هي فتره هرمونيه طبيعيه بتحصل عند بنات كتيره. اتفقنا، بس الفيصل بالنسبه لي الموضوع هيأثر في حياتي بشكل كبير، لازم ازور دكتور وما استهونش بالنقطه دي، لان بيبقى ليها كمان مشاكل جسمانيه مش مجرد نفسيه وبس. وكده يكون فيديو النهارده خلص، يا رب يكون عجبكم واستفدتم منه. ما تنسوش بقى اللايك والشير او السبسكرايب، وتفرجوا الفيديو ده على اصحابكم ولجوازاتكم وكل الناس. اشوفكم الفيديو الجاي على خير، ودمتم حلوين فاهمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.